السلام عليكم les fans، كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير، بصحة جيدة ان شاء الله. لكم وحشة والله، الله يسهل عليكم يا ربي. شكرا بزاف les fans ديال خالتي دليله اللي داخلين عندي كاملين وكيسولوا عليا وكيصيفطوا ليا ميساجات زوينين. الله يحفظكم والله يسهل عليكم يا ربي وما يحرمني منكم، الله يحفظكم. المهم اخوتي، واحد ال mini vlog غادي نصورو دابا. غادي نمشي اول شي البريد الامارات، غادي نمشي ليه باش ناخذ واحد البطاقة ديالي ديال البنك. من بعد ان شاء الله غادي نمشيو كنستلم البطاقه، غادي نمشيو لل Green House. عندي خالتي دليله كتموت على Green House، البيت الاخضر. بغيت نمشي تمايا نشري واحد الدله ونشري شي اغراض من تما. ايوا خوتي، خارجه انا و la famille ديالي مع خالتي دليله كتسلم عليكم بزاف. فاطمة كتسلم عليكم، ها هي. مرحبا. ايوا. صبحية، حمودي، ضوحة، أميرة، احنا كنا. اميره مرتي، مشيكم معايا. خليه يبرك أميرة. والله خوتي شكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم وعلى les likes وعلى ال partage، كنشكركم بزاف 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 اخوتي. وما تنساوش اختكم، ما تنساونيش. حنا خارجين دابا. قول لهم الكاميرا يشوفوا الشارع. قول لهم احنا خارجين على الشارقة داخلين دبي. حنا خارجين دابا من الشارقة غادي لدبي ان شاء الله. قول لهم راه بين الشارقة ودبي. شوف اخوتي شحال ديال الزحمة تما، واو زحمة ما نقول لكمش. خلاص كيف. غادي نتساراو. ساريكم معانا إن شاء الله. هاد Green House اخوتي كيديروا فيها ضحى. ريحي. كيصحاب ريحه. اسمعي. شوفي صوري لهم Green House، كل حاجة شوية. احنا وصلنا اخوتي Green House، ما عنديش الزهر، مشيت لبريد الامارات لقيتو ساد. احنا وصلنا دابا البيت الاخضر، غادي ندخلوا معايا وتشوف. والله اخوتي طلع لي الدم اليوم، ما لقيتش. لبسي شيلتك اميره. واخا ماما صبري. دابا غادي نهبطوا باش غادي نصوروا، نديرو جولة صغيرة فيه، ناخذ لي الدلة. صورت درت، طلع لي الدم والله. الله يخليك يا صاحبتي، ما نبغيش نشوفك يا ماما. شتي ما عنديش الزهر. ما تقوليش. الحمد لله. قولي وعسى خير، يلا. الحمد لله. يلا وعسى خير، يلا. تهبطوا معايا. ما تخلي ساكت. سمينا البيت الاخضر، البيت الاخضر كل شيء فيه. علاش مسمينه بيت الاخضر؟ حيت كل شيء فيه. شوف انا لابسه sport. ما شاء الله فل. البيت الأخضر كل شيء فيه رخيص صراحة. شوفوا هادو الآتات اللي كيتحطوا في الدار. دبي دبي كلشي زوين ما شاء الله. هنا البخور، جاية نتقدى حيتاش. غنتقداي بحال هادو المبخرات لدارنا في المغرب لختي. حمود هاز ليا السليله. ها ولدي، ولدي كبر. يلا ها ماما، يلا حبيبي، يلا ماما. هذه زبدة الكاكاو. هذا كيعجبني، هذا الصابون غزال الصراحة. كلشي كاين، الشكلاط. نساريكم معايا لامبر ديال الجسم الشمس. هذا بغاتو خالتي دليله، كوسمو غزال. هذا كوسمو ديال الوجه ديال الورد كنديرو الصراحة والله حتى زوين، غزال ديال الوجه. خالتي دليله بغاتو. هانتوما السيرومات ديال الوجه، هذا فيتامين. شي زوين الصراحة. البيت الأخضر كلشي فيها، حتى هذا. تشتري لي ماما؟ يلا اشتري لي، اشتري لي، اشتري لي حمود. خذ لي حمود، يلا شيل، خذ لي. شو تشتري لي؟ واو، اشوف حمود، شوفوا ولدي شنو بغى يشري ليا. يلا تشتري لماما؟ شو تشتري لماما؟ يلا شو تشتري لي حبيبي؟ يلا شيل. شو تبغى تشتري لي ماما؟ تشتري لي هذا؟ ها؟ يلا اختار حبيبي. تشتري لي حمود؟ ما تشتري لي مصاصة؟ ها؟ مصاصة ما تشتري لي؟ ها؟ لا ما بيشتري لي. يلا شوفوا البنات، هادو ابر كتحطيهم في راسك، في شعرك وفي وجهك. كاين ديال الوجه وكاين ديال الشعر البنات. هذا ديال الوجه. oh sorry، هذه ما مشكلة. ها انتم اخوتي، هذا ديال الوجه، ابر ديال الوجه. هذا الذهبي غزال، هذا الذهبي فن. السعر ديالو 19 درهم. مجموع اشراقه حنان هذا ايه شفتو انا. زوين. نشوفو معاه. لا زوين. هادو حبيت نفهم. هادو حلوين. هادو كديري الوجه ديال الوجه ابر. شحال يعملوا هادو؟ رخاص ما غالينش. ال screen ديالهم فين؟ وحده. تشوفي وحده. ايه وحده تحطينها حلوة. هادو فيتامين. فيتامين. انا شفت هادي عجبتني من قبيلة. هذا الذهبي. sorry، خذي هذا الذهبي غزال هذا. ايه 19 درهم ما جوج. الذهبي زوين. حتى هذا شوفي هذا. هذا فيتامين، ولكن احسن شيء تاخذي هذا. غنوريه لك. هذا كاين، هذا الذهبي غزال، وكاين هذا نفس فيشي بالضبط. هذا نفس فيشي هذا. بحال فيشي بالضبط. المهم اخوتي، هذا ديال العينين، هذا مختص غير بالعينين. شوفوا هذا. بلاتي، سيروم حول العين بالذهب عيار 24 يعطي اشراق مضاد للتجاعد، عيار 24 اخوتي هذا. المهم اخوتي هادشي زوين، بغيت ندير معكم هاد الجولة الرائعة. ان شاء الله ندير المونتاج ونحط لكم ان شاء الله. هانتوما اخوتي هذا جونسون بيبي الزيت، وهذه الفازلين ديال جاية ديال جونسون بيبي. هانتوما هادشي زوين، هذا ديال الثلج، النعناع منعش. هذا كوسمو ديال الوجه البنات غزال، وحتى هذا الصراحة غزال ما شاء الله، كيعطي رشاقة للوجه. يلا قوم اخذ لك جونسون حمو، شامبو شامبو شامبو، شيل شامبو حمو، هي شيل ماما. انا نشيل لك، هاك حمو، هاك هاك ماما، هاك. يلا حط، يلا خذ. kiss kiss ماما kiss، يلا kiss. ها انتم اخوتي هادو ديال الشعر، انا جيت دابا نوريكم للشعر، OK فاهمين؟ فاهمين. هذا البنات قسما بالله ايتا مجربه انا، هذا وكريستال واعر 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 بزاف للشعر، للشعر، وسعره ما غاليش، داير 17 درهم. هذا ديال الحية ياك. ونزيدكم واحدة اخر تاني، فينا هو هادو الابر ديال الشعر غزالين غزالين ما شاء الله. هادو ديال الشعر كاين كيعطيو رشاقه للشعر، داكشي غزال. تعال حمود، تعال ماما، تعال روح هنايا هنا. انا عزيز عليا هادشي ديال ال baby، هادو ديال جونسون كنحماق عليهم انا البنات. عرفتي هذا خطير، هاد الشامبو الخضر بالفازلين ديالو، ها هي هذا شي حاجة واو. ولكن الاصفر ما عنديش معاه، ما تنبغيش ريحته. جيل زيت مرطب، انا عندي الخضر ديالو. حتى هذا ريحته زوينة. حمود اشيل لك ماما هذا، اشيل لك هذا حلو هذا حمود. بلاتي شامبو بلسم للصغار 6 كبار. لا ناخذ الكبير حسن. شامبو انا خديت لك ماما هذا، عندك هذا شامبو. ناخذ لك تاني، تعال هذا تبع الاستحمام. شيل حمود، شيل ماما، شيل هذا حقك ماما. تعال تعال شيل لك، تعال. ناخذ لك شي عطر لوشن. واو حمود هاد اللوشن حلو، خليت له الزرق حسن. هذا تعال ماما نشوف هذا ريحته كي دايرة. اوه خطيرة ريحته. اوه مشكلة. واو الصراحة ريحته خطيرة. تعال ماما، باخذ لك عطر. ماما. نزيت عندنا. نعم ماما. هذا البنات اللي ضربوا البرد اللي راسو كيضرو. تفضل اخي. ها نتوما، هذا ديال الراس، ضرو راسو. بنادول. انا ضاربني البرد. هذا ديال زوين، هذا بالعسل والليمون ديال الحنجره. الصراحة انا اوه هذا الزيت، زيت زيتون bébé. هذا ديال المساج، هذا زيت تدليك الجسم. نشم ريحته كي دايرة. واو، ديال الورد غزال. فيهم انواع. يلا عيب حمود، عيب ماما. البنات هذا كريم مبيض للمناطق الحساسة. البنات هذا كريم رفع وتكبير الأرداف غزال. نوريكم. البنات حتى هذا قسما بالله واعر واعر واعر. وهذه سودو كريم زوينة حتى هذه. شوف البنات بيتادين صغيور. بيتادين صغيور. لقيت داك الشيء زوين في البيت الاخضر. هادو اخوتي الزيوت، زيت الصبار، زيت الصبار، وزيت الورد، زيت الزيتون، هانتوما زيت الثوم، هذا زيت زبدة الشيا، زيت زبدة الشيا، هذا زيت الافوكادو، هذاك الشيء كامل، زيت البصل، البصلة الحمراء، هذه جميع انواع الزيوت كاينه هنايا، الحبة السوداء، كلشي كلشي كلشي. هذا زيت زنجبيل، اي حاجة بغيتوها كاينه خوتي. هذا ديال الخزامه، هذا بيتادين اخوتي ديال الغسيل، عزكم الله، كيغسلوا به المناطق الحساسة. هذا مرطب الجسم بالباباي. هذا خوتي ال powder البولبو، نقولوا له حنا البولبو، ريحته روعه ما شاء الله. لا كاين ما يقولوا، عندهم ما يقولوا الصراحة. شوفوا البنات هذا 10 دراهم، هذا التخاد، هذا gel douche، شامبو، بلسم. سي ماما شوي. هذا زوين. ولا اخذ لكم هذه احسن. همون اخذ لكم هذه ماما، هذه حلوة هذه. خلاص جيب هذيك، جيب هذيك. خلاص انت تبغى هذه؟ بشتري لكم على السيارة. Okay، هذه زوينة. بابا. بام بام. هو واخذ هذيك صافي. هنا. كاينين هنايا السينيالات. معمول ايه؟ حمود، المهم اخوتي باقي لينا الفوق. انا بانيكرا. غنطلعو. يلا حمود، باقي لينا الفوق اخوتي نطلعو حيت راها كبيرة ما شاء الله. باش نصور ضروري بغيت نشري وحيد نديها معايا للدار، ندخلها نديها معايا نديرها في الدار. ديال الورد كاينه هذه ديال الخس، البصله، النعناع، كلشي. ندي معايا وحيد. حمود شوف لك وحده حلوة. يلا كام، شوف وحده حلوة. يلا يلا. Wow، هذه. Excuse me, I need this. تعال حمود، تعال ماما. شو تبغى حمود؟ هذه؟ Oh my God. I got it. وين؟